صباح الفل. ثانية واحدة. صباح الفل. انا قلت نعمل فيديو مع بعض كده. رايح بخلص ورق بتاع الكشف الطبي بتاع الجيش، فقلت ايه اوريكم البحر وهو متجمد. مش بحر، فرع من النيل كده وهو متجمد. ده الكوبري ونازل عليه، ودلوقتي نشوفه مع بعض. يلا بينا. ورايا ده كده كله البحر متجمد ومش باين اي حاجة طبعا عشان كله ابيض. بس ده الكوبري اهو، يعني لما نيجي نعمل كده اهو ده كوبري، واليمين والشمال ده مفروض ان هي مية يعني، بس مش باين اي حاجة. بصراحة مش عارف حوار الكاميرا بتقلب ازاي ده، كان هيريحنا كتير دلوقتي. صباح الفل. وات صباح الخير. انا قلت اشارككم معايا كده الصبح وانا رايح اعمل تحاليل عشان ورق الجيش، ونشوف الاختصار اللي هنمشي فيه ده عامل ازاي، والجو ده مع بعضينا كده. طبيعي اني لسه الساعة 8:15، فالناس كلها رايحة شغلها يعني، وده اختصار كده عشان ما نلفش لفة كبيرة. شكله حلو السما طالعة كده. دي محطة القطر، وده الجو كده زي ما انتوا شايفين. اوه برد الجو بصراحة. تحس ان هنا مكان وهنا مكان تاني خالص بسبب الصورة حلوة دي بصراحة. يلا بينا نكمل. هوريكم البحر متجمد دلوقتي، هنمشي فوق البحر. ايه ده؟ مش عارف ايه ده، بس جواه مرمي زبالة كتير. دي عيادة أسنان كنت بعمل فيها سناني. دي في الصيف طبعا بتبقى قاعدة زي ما انتم شايفين كده، في كراسي.
وده البحر المتجمد اللي انا بتكلم عليه، مش بحر ولا حاجة، زي فرع كده من النيل، بس متجمد. وده العادي برضك. حلو المنظر ده. بص زي ما انتم شايفين كده، ده الكوبري. مفروض بنعدي من على الكوبري ده عشان البحر، زي ما حضراتكم شايفين كده متجمد. هوريكم بس، نخش شوية قدام كده. احنا ماشيين على الكوبري اهو، شايفين حتى في آثار كان حد بيجري هنا اهو. يعني ممكن تنزل تمشي من على المية، وانا راجع اصورها لكم. ده البحر اهو. طبعا النهارده الجو برد اوي بصراحة. نكمل فوق كده. انا رايح المستشفى دي، بخلص ورق الجيش وبعمل تحاليل، ف ربنا يسهل واخلص على طول. دي بلد صغيرة خالص كده، انا عايش فيها بعد موسكو ب 320 كيلو. اسمها نيليدوفا، في اوبلست اسمه تيفرسكايا، تيفير. بص في اختصار هنا اهو تاني، ممكن نطلع من هنا. ودي مستشفى قديمة فشخ يعني بصراحة، أقدم من مستشفى النيل عندنا في شبرا الخيمة. مش عارف يعني، هي من جوه شكلها حلو، بس من بره شكلها ما يدلش انها مستشفى خالص بصراحة. هنروح لحد الباب وبعدين اقفل التليفون عشان ممنوع طبعا. بس حلو المنظر بتاع السما كده طالع. هوريكم البيوت اللي على البحر، بس في الشتا ما بتبقاش على البحر، بتبقى على التلج. الناحية التانية في بيوت اهي، حاول اجيبها بالزوم. في بيت اهو، البيت ده بيبقى فيه زي زودياك كده قدامه، بس في الوقت الحالي مفيش طبعا. ده باب المستشفى، هي دي عيادة مش مستشفى. نكمل بعد ما اخلص. اهو انا قلبت الكاميرا اهو، شايفين؟ المايه متجمدة، ربنا يستر التليفون ما يقعش بس.
البيت ده اللي في الوش ده، ثانية كده نقربه بالكاميرا. انا عارف الريزولوشن مش هيبقى حلو قوي يعني، بس البيت ده زي ما انتم شايفين فيه سلم اهو، في على طول مش يخت بس حاجة زي الزودياك كده بيبقى واقف هنا على طول، على اساس ان ده مية يعني، بس عشان الموضوع متجمد فزي ما انتم شايفين كده. ده الجو النهاردة، درجة الحرارة 17 تحت الصفر، بس الجو حلو الحمد لله. يلا بقى نتمشى شوية مع بعض كده من عند محطة القطر. نسيت البس جواندي بصراحة والواحد يدوب اتلجت. تعالى نعمل كده شوية. واو. يلا بينا. تيجي نكتب مصر؟ لا مش هقدر بصراحة، الجو صعب. بيوت قديمة بالخشب وطلعان عين أبوها. الناس فاكرة إن روسيا كلها زي ما بيشوفوها في التلفزيون. موسكو حلوة بصراحة، بس العيشة في موسكو غالية جدا. وفي بقى مميزات وفي عيوب طبعا إنك تكون عايش في موسكو وعايش برا موسكو. موسكو الحياة فيها صعبة بس حلوة، فيها شغل كتير بس فيها مصاريف أكتر ووقت بتضيعه أكتر عشان تنزل تروح شغلك. طبعا مواصلات والدنيا زحمة. هنا عشان تنزل تروح شغلك مش هتكمل 10 دقايق، ولو شغلك بعيد صراحة في الصيف هتدور عربيتك 5 دقايق تتحرك، انما في الشتاء تحتاج تنظف التلج من على العربية، وده لوحده بياخد وقت كتير. وتسخن العربية يعني مينيموم بتتكلم في تلت ساعة عشان تعرف تتحرك. محطة القطر بتاعتنا اهي، بتاعتنا بقيت اقول بتاعتنا. نيليدوفا، مش عارف يعني ايه نيليدوفا دي بصراحة، بس هو اسم البلد اللي انا قاعد فيها اسمها نيليدوفا. دي قرية من المحافظة بتاعت تفير. قرية يعني انا عايش في قرية صغيرة، المحافظة بعيدة عني 250 كيلو. صراحة الناس هنا صعبة جدا يعني. انا بحب المنظر ده بصراحة. انا عايز امشي كده قدام ونشوف الجو عامل ازاي، يعني انا ما مشيتش من هنا قبل كده. انا ساكن في البيوت اللي في الوش دي. يلا بينا نمشي مع بعض. في شمس النهاردة الحمد لله، بس مش حاسين بيها. اوه، انا عايش هنا. دي اسم البلد بتاعتنا، نيليدوفا. ايوه كده. لو حد اتفرج على الفيديو عارف ازاي انزل ابلكيشن يكون فيه كاميرا اصور بيها من ورا واقلبها اصور بيها نفسي، يا ريت والله يكتب اسمه، لاني مش لاقي بصراحة. دي الاشجار اللي بيقصوها دي. مش عارف بقى الاقي معدية من قدام كده اعدي بيها اخش الطريق التاني. الحمد لله خلصت تحليل ورايح المستشفى عشان اعمل اسكان، فنشوف الدنيا ماشية ازاي.
شمس حلوة أهي الحمد لله. شمس اهي يا جماعة، بس مش حاسين بيها، بس مش مشكلة. أنا أول مرة أجي هنا بصراحة، بقالي 3 سنين هنا في البلد دي، بس ما بعديش الجنب ده خالص يعني. اوبا، هو في مخرج من هنا انا شايفه اكيد، ده ممكن يطلعني. انا ساكن في البيوت اللي في الوش دي على طول، بس قدام كده بقى في مخرج ولا لا مش عارف بصراحة. في ناس كتير بقى تقول لك طب احنا مالنا باللي انت بتقوله ده، انا عارف ان انتوا مالكوش دعوة، بس انا قلت ايه، اعمل فيديو امشي اتكلم فيه مع اي حد عايز يسمعني. وانا في البلد دي مش لاقي حد اتكلم معاه بالعربي، بس انا كل يوم بتكلم مع اصدقائي يعني، مومو نصر، طارق اخويا، عماد، عمرو، الجيزي، الكلبوب، كتير يعني. بس في البلد نفسها اللي انا عايش فيها مفيهاش ولا واحد بيتكلم ولا عربي ولا انجليزي حتى. فقلت بقى ايه، امشي اعمل فيديو واتكلم براحتي، مني كده كده محدش هيبقى فاهمني وما يشغلنيش الناس. شكلها مفيش معدية من هنا. ودي برضك مية الناحية التانية. أوه. طب كده بقى نقول لكم ايه، باي باي، عشان انا اخش ايه اجرب.